السلام عليكم خاوتي، رانا في طريق تموشنت، exactement بوتليليس. انا على ربي قابلين طريق ان شاء الله، نكتب ربي تموشنت ان شاء الله يا ربي. عندنا la chambre ليفروها ان شاء الله للسيد، ونعاودو ان شاء الله نكتب ربي نعاودو نولو. voilà انا في طريق ان شاء الله بربي قريب المالح. طريق ما شاء الله، عندك belle vue من هنايا. voilà خوتي الحمد لله رانا وصلنا لتموشنت، انا في الدخلة تاع تموشنت، داخلين ان شاء الله نكتب ربي. voilà رايحين عند خونا ياسين ان شاء الله، مونطولو la chambre ارينا. voilà voilà هاي تموشنت خاوتي، رانا وصلنا عند سيد تموشنت الحمد لله. رانا نديشارجولو في la chambre، نروحو ان شاء الله بربي ندخلوكم معنا la chambre وتشوفوا la chambre complète. chambre toujours ارينا 3 مليون 2 مليون avec livraison montage. مرحبا بكم عندنا في مبليني خاوتي. انا بربي ان شاء الله مونطو في la chambre ارينا. هادي ليكم ان شاء الله بيبي، انا قريب نكملو ان شاء الله بربي. انا معاها شوية شوية مع خونا وخونا من هنايا، نقصروا ونضحكوا، الوقت راه يفوت، عسى الله يبارك. خاوتي فكركم la chambre ارينا 16 مليون et demi avec livraison montage. ومرحبا بكم عندنا، ما كاش مشكل. voilà كملنا la chambre تاع حبيبنا الله يبارك ما شاء الله، chambre على حسب المستوى ارينا في الشباب الله يبارك، عجبته ما شاء الله وركبناها وجات ما شاء الله. en plus حبيبي فيها سرير coffret، voilà راه monté به بال matelas. voilà خاوتي يعطيكم الصحة، رانا هنا ما كاش مشكل. مرحبا بكم عندنا هنايا في مبليني. voilà والاخ خونا هنايا باغي يكون لكم كلمة. مرحبا بكم، السلام عليكم، نتلاقاو في الخير ان شاء الله. هادو حبابنا خوتنا ما شاء الله، جبناهم في الموعد، وحاجه اللي بغيناها جابوها لنا ووصلوها لنا وبالسومه خير. وحنا ناس من الغرب متموشن، الله يعطيهم الصحة حبابنا، الله يحفظكم. خاوتي بارك الله فيكم ومرحبا بكم عندنا بليني. السلام عليكم.